قد حلو هاليوم الجو، شوفي مطلعك انا، مو تقولين مطلعك. حبيبي على سالفة مطلعني بعد إيه؟ بعد الزواج وين راح توديني شهر العسل؟ حياتي راح كل مكان انا اوديك، تعالي هسه هسه انا اسفرك. هسه تسفرني؟ لا حبيبي لا، بعد الزواج. لا لا لا، لا. تعالي وياي. لا وين؟ تعالي تعال تعال تعال. صعدي هنا، صعدي وما عليك، صعدي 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 توكلي. شوفي حياتي، شوفي يا قلبي. شنو يا قلبي؟ تمبلين شو شو ايش فيك؟ شنو؟ بلاش خليني بعدين نجي ما نلقى. قمزي راح تسافرين، شوفي مثل الطيارة مثل الطيارة مثل الطيارة. ها شوفي تصعدين للسما وتنزلين. طيارة وين؟ تمبلين وين؟ انت ما تفهم، ما شايفه بحياتك طيارة ويسافرون دول ثانية. لانك انت ما شايفه، شوفي ببلاش باكر عقب الجوز ما نلقى. ها شوفي الله بار يا بار، مثل العصفور مثل الفراشة. رفع ايديك ايديك هيك حتى تطيرين. احلى سفر شفتي ببلاش، وما رحنا عفنا اهلنا وناسنا وجيراننا. انت انسان مو طبيعي، شنو نسوي؟ مو طبيعي مو طبيعي. صدق خطيبتك تجيبها هناك قل لي سفره فوق راسي اسافر ببعدي. والله اي بابا شوف شلون حلو، راح اطير. اي ولك ولك شنو هاي؟ فاتتك والله، بعد احسن ببحثي. راح اكل الغيمه.